في اشي، ولعت نار وعملت اكل لاولادي وطعميتهم وطفيت النار ولسه مرقنا جوا، لقيت الدنيا بتضوى احمر كلها وكل شيء بيطير. الحمد لله، استغفر الله. الشبورة امان؟ وين الامان؟ وين الامان اللي في الشبورة؟ وينه؟ كل يوم بيت في الشبورة، كل يوم الصبح دار حرب، اكثر من 30 شهيد، وهي هلقيت العصر ابو رياش الله على كم شهيد، الناس مقطعة تحت.